اهلا وسهلا بكم من اكسسوارات. وصلتنا بضاعة جديدة من الحقائب اللي راح تكون باشكال مختلفة وديزاينات مختلفة، اللي حيكون بها الشدر الخشن، اما هنا اللي حيكون بها الشدر الناعم اللي ترهم على فساتين الحفلات والمناسبات. الحقائب اللي راح تكون يده، واكيد كلهن حيكون داخلهن زناجل. هذا الموديل الاول، اما هنا عندنا الموديل الثاني اللي راح يكون هيك، واكيد حيكون داخله زنجيل. حيكون عندنا اشكال مختلفة مثل الحقيبة الدائرية اللي راح تكون هذا شكلها، وعندنا الحقيبة المستطيلة. هاي الموديلات الموجودة عندنا من جهة اليمين أو اليسار راح تكون سعرها 25,000 والتوصيل مجاني. هاي الجامعة داخل الجامعة مول، الطابق الأول. أهلا وسهلا بكم.